السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم وألف ألف مرحبا، مرحبا بكم مع الوليدات الصغار والكلون. بصراحة فيديو زوين وعجبني بزاف وعجبوني الوليدات، وموسيقى كانت زوينة طالقينها، ولكن عطاتني فيها حقوق الطبع حيدتها، وحاولت نهضر شوية معاكم ومن بعد أطلق لكم الفيديو تشوفوه عليه خاطركم بلا ما نصدعكم. وهذا ما كان مهم. هذا زوين مدينة الألعاب، الوليدات تيلعبوا في نفس الوقت من تيملوا باللعب تيمشوا تاني عند ال clown يشطحوا معاه شوي. نهار جميل داز عندهم بصراحة، كان أسبوع كامل كان فيه ال clown في مدينة الألعاب. حنا تصادفنا معاه اليوم الحد، تصادفنا معاه. هاد la vidéo شوية قديم ديال الشهر اللي فات، غير انايا كنت نشرته قبل، عطاتني فيه حقوق الطبع والنشر وعاودت حيدته، قلت تعال شي نهار نكون عندي ليه الخاطر ونشروه. المهم هذا هو la vidéo، داز نهار جميل مع الوليدات. بصراحة مدينة الألعاب زوينة ومأمنة على الوليدات. يمكن لك تاني كان عندك شي قضية شي حاجة بسيطة ساعة هكاك ساعتين تقدري تخلي الوليد هنا مأمن، كاينين كاميرات يعني ولدك ولا بنتك مراقبين، ما يمكنش لهم يخرجوا. كاين موظف مقابل الوليدات، وكاينين جوج موظف وموظفة مقابلينهم، وكاينين كاين حدا الباب، يعني ما كانش معاه الاب ديالو ولا الام ديالو ما تيخلوش يخرج. كاين سميتو عاوتاني كاين البلاصة ني بحال العيا ولا شي حاجة تيجلس يرتاح فيها، يمكن ليه كاع ياخذ معاه شي حاجة. وكاينين في الجنب ديالو كاينين قهاوي اللي تاني عييتو ولا شي حاجة، كاينين الجنب ديالو قهاوي. بصراحة زوين، وتا الدخول ديالو ب30 درهم، ما محددين شحال ديال الوقت، يمكن لك تجي من الصباح حتى العشية، ما محددينش الوقت شحال تجلس تلعب حتى تيعيا الولد. ثمن زوين. بالنسبة تتمشي لبعض الحدائق ولا شي حاجة، ربما لعبه راه تتساوي حنا واحد الحديقة حدانا اللعبة تتلعبي بها وقيلا 7 دقائق هكاك، ما كاملش 10 دقائق، ب10 دراهم، والولد ولا البنية ما تيقنعوش لك بلعبه ولا جوج. هذا راه تتخليه نهار عليه قدو، بحال تغدى في الدار وتجيبو من ورا الغدا يجلس واحد ساعتين ثلاثة ولا مع الصباح. كما قلت لكم يكون عندكم شي غرض يكون مأمن، تخلي ليها رقم التليفون ديالك، بحال في حالة الوليد بكى. بالنسبة للوليدات يكونوا 4 سنين هكاك 5 سنين اللي ملو بكا تيعيطوا عليك فما كنتي راك تجي عندهم. هادشي اللي كاين. ومرة مرة تيديروا clown، ومتوفر حتى الماء، بغيتي تشري الماء، بغيتي تشري شي بسكوي ولا شي حاجة متوفر تما كاين، ما تحتاجش تمشي عليه برا. كاين في البلاصة فين تيجلسوا الاباء، بالنسبة تنتظر وليداتك يمكن لك تلعب معاهم. الصراحة متيسع، فيه بلايص اخرين زوينين، فيه واحد البيت بحال ديال الاميرات يمكن لك تصلي فيه، منين جا وقت الصلاة وبغيتي تصلي فيه نقي. المهم انا عجبني، فيه مراحيض نقيين، كاين السيدة اللي مقابلاهم نقيين، والبلاصه فين تتحط الوليد ولا البنية الصبيبات ديالهم، حيت مع الدخلة تتحيد الصباط ديالك باش تبقى البلاصة نقية، يبقى الموكيت نقي. بصراحة زوين. فيه الطابليطات، شاشة على شكل طابليت، بالنسبة لوحة الكترونية بالنسبة للوليدات من تيملو تيمشوا تاني يلعبوا شوية. وهذا ما كان. وناشتي الوليدات واحد الموسيقى زوينة، غير قلت لكم عطاتني فيها حقوق الطبع والنشر حاولت حيدتها، اما موسيقى طالقين زوينة ديال ال clown. هاد ال clown كان عطانا السمية ديالو نسيتها، وقيله نسيتها. المهم حتى هو زوين وعندو الخاطر مع الوليدات. وفرحوا الوليدات. انا ما حاولتش نشد على الوليدات حيت راه تيبقى تاني على حساب الاباء، كاين ما يبغيش ولده ولا بنته يبانو. هادشي علاش بالنسبة لل clown راه كلشي تيصور فيه، وانا خديت الاذن مني صورته، خديت الاذن منه، يعني تتبقى حرية ديال اي واحد، ما كانش ليك تصور شي حد بدون اذن. يبانوا لك شمنيات، هذاك غير بنتي وبنت اختي، يبان لك الوجه ديالهم. وهذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى يعجبكم وما سخيناش بهاد الوليدات، والله بقينا تا قال لينا بالسلامة. ربما بقينا تقريبا من ديك 3 حتى لديك 7 العشية، وبالمجان كاين الدخول تفرجي في ال clown بالمجان، يعني تخلصي غير كما العادة 30 درهم ديال الدخول تلاعبي ولدك ولا بنتك. انا مرة تندي بنتي تتلعب هنا، تنكون مأمنه عليها وتتكون تتلعب حدايا، وتا ديك الشمشه ما تضربش فيها، يعني المحل راه مسقر. ما تيبان لكم كاين هاد البلاصة فين تيلعبوا الكره. كاين السلم تيطلعوا، المهم فيه شي حوايج زوينين تيلعبوا فيهم الوليدات. بصراحة زوين. كما تيبان لكم راه كبير، كاين هادي تينقزوا فيها، كاينين هادي ثلاثة تينقزوا فيها. كاينه ديك الزليقه، كاينين وقيله 4، وحده فوق وحده ديال الصغار، وحده جوج ديال الصغار، جوج ديال الكبار. وهنا مكان ديال الكره تيلعبوا الكره فيه. المهم فيه بزاف ديال الحوايج زوينين كما قلت لكم. الدخل ب30 درهم. هذه تيبان لكم اللون الليموني معزق، هذاك fauteuil تيمكن لك تجلسي وتراقبي ولدك ولا بنتك تيلعبوا. كاين هذه لوحة إلكترونية. كاين الزليقات هذه ديال شوية الكبار فوق من ديك 5 سنين، كاينين 3 حتى بعضياتهم، وتحت منهم كاينين ديال الوليدات الصغار تيكونوا منهم الارض، يعني صغار بزاف. وهنا الفوق تيمكن للوليدات يطلعوا يجروا يتسابقوا. كاينين بزاف ديال الحوايج زوينين، كاين شي حوايج راه ما صورتهمش تيكونوا فيهم الوليدات بزاف، ما بغيتش نصور الوليدات. وهذا ما كان أصدقاء، استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وإلى اللقاء في فيديو قادم. إلى اللقاء، تحياتي.